إنتاج العروسين لتنفيذ. سلامي على افراحكم يا اهل العرس اليوم، نايف ومغالب تحية مع التقدير. سلامي على اللي حط من زانكم في العين، وحز الخطا للمجد من حسن تفكيره. 06856 من الغالب ومنايف اللي بالقساوي اللي بوجهه ما عرفنا فيه تكشيره. رسالة غلالك يا غنم وين نور العين لكم آل غالب كل حسن بسرايره. لطلب أو الاستفسار يرجى الاتصال على 966 53 75 06. سلامي على شيخة ومنايف ومغالب، ولك يا ختام الخير يا طيبة السيرة. تسلم عليكم النسايم وورد العين لكم آل ظالف اللي نوره ملا الديرة. متخصصون بسحب الموسيقى. لطلب أو الاستفسار لمدت يد العون محزن وراها عند حب الصعاب بكبرها حبة شعيرة. وبلغكم جزا تحياتي الغالي من السيف الأجرب سيف الأجداد وغيره. على استديوهات تاج العروسين لتنفيذ أرقى الزفات والشيلات لكل المناسبات. متخصصون بسحب الموسيقى. هلا في ضيافتكم سنين وراه سنين، هلا حصل من بلادكم غير تقديره. ترى الجسر وحده ما ربط بينها ناب على جاتنا شيء من الصعب تفسيره. فقط وحصريا على استديوهات تاج العروسين. ونبقى عليها دام حنا من الحي ما دام الدول ما بين جرفين وتحذيره. إلا صد الفضل وتخذ العدو الدين، نقول احتزم يا جار حنا أهل الجيرة. 75 06 856 تاج العروسين. فقط وحصريا على استديوهات تاج العروسين لتنفيذ أرض الزفات ونعمل عليهم حس بالضيق والديرة. على الجار يقدم حقوق اللي جاره زين، على الفرد ما يعشق ورا ديرته ديرة. 966 53 75 06. وانا خابر الاهلين توجد بها قبيلات مقام وشان لو قالوا صغيرة. الا يا اهل الخير اهلا ننقسم نصين، عسى كل بيت يزيد بالحب تعميره. متخصصون بسحب الموسيقى. لطلب او الاستفسار يرجى الاتصال على جوال 966 53. سلامي على افراحكم يا اهل العرس اليوم، نايف ومغالب تحية مع التقدير. سلامي على اللي حط من زانكم في العين، وحز الخطا للمجد من حسن تفكيره. لكل المناسبات. متخصصون من مغالب ومنايف اللي بالقساوي اللي بوجهين ما عرفنا فيه تكشيره. رسالة غلالك يا غنم وين نور العين لكم آل غالب كل حسن بسرايره. فقط وحصريا على استديوهات تاج العروسين لتنفيذ أرقى الزفات والشيلات لكل المناسبات. سلامي على شيخة ومنايف ومغالب، ولك يا ختام الخير يا طيبة السيرة. تسلم عليكم النسايم وورد العين لكم آل ظالف اللي نوره ملا الديرة. لمدت ليد العون محدن وراها يعين بحط الصعاب بكبرها حبة الشعيرة. وبلغتكم جزا تحياتي الغالي من السيف الأجرب سيف الأجداد وما غيره. لطلب أو الاستفسار يرجى الاتصال على جوال 966 53 75 06. نوقف ونصطاف ونجمع سور الصين ونعمل عليهم حس بالطيق والديرة. على الجار يقدم حقوق اللي جار زين، على الفرد ما يعشق ورا ديرة تهديرة. متخصصون بسحب الموسيقى. وانا خابر الاهلين توجد بها الثنتين قبيلات مقام وشان لو قالوا وصغيرة. الا يا اهل الخير اهلا ننقسم نصين، عسى كل بيت يزيد بالحب تعميره.